مثلا الان 9:08، بنفس اللحظة اكو واحد جاي يغسلونه بالمغتسل، بس مو انت. انت لو مو انت، مو انت. بنفس هاي اللحظة اكو واحد يتردد في السجون بالاغلال، انت لو مو انت، مو انت. اكو واحد هسه ايسه واهله من عنده، طلع من عند الطبيب قال لهم فلان ما بي علاج، ما يطيب هذا، انتهى، ايسوا من عنده، انت لو مو انت، مو انت. اكو واحد الان تحت الانقاض، انت لو مو انت. اكو واحد مريض، واكو واحد ضايع، واكو واحد جريح، واكو واحد ميت، واكو واحد توهم نزلوه بالقبر هسه. اذا هسه الله يراوينا المقبرة ونشوف كم واحد هسه جاي يدفنونه بهاي اللحظة، انت لو مو انت، كلهن مو انت. يا اخي اشكر الله، يا اخي اشكر الله، كلهن مو انت، اشكر الله ذني كلهن مو انت، كلهن ذني مو انت. انت ويا انت في نعمه الان، قاعد وعافيه وصحة وكل شيء ما بيك وحاضر مجلس وخلاص. هذا الطريق الى الله.